بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج اتوار کے دن یہ چھ دعائیں پڑھ لیں، انشاءاللہ تعالی ان کی برکت سے اللہ تعالی آپ کی ہر جائز حاجت کو شام تک پورا فرما دیں گے۔ یہ بہت ہی مبارک دعائیں ہیں، سماعت فرمائیں۔ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، لا إله إلا الله محمد رسول الله، يا حنان يا منان يا حل المشكلات، رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير، يا حفيظ يا حفيظ، يا رقيب يا مجيب، يا الله يا الله، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا عزيز يا جبار يا متكبر، يا مسبب الأسباب، يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال، بسم الله، اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم، اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، فتقضي لنا بها جميع الحاجات، فتطهرنا بها من جميع السيئات، فترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، فتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، اللهم صل على محمد نبيك، اللهم صل على محمد وعلى أبينا إبراهيم، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، لا إله إلا الله محمد
محمد رسول الله يا حنان يا منان يا حل المشكلات رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا جبار يا متكبر يا مسبب الأسباب يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر فمن عذاب النار فمن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال بسم الله اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم فلا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات فتقضي لنا بها جميع الحاجات فتطهرنا بها من جميع السيئات فترفعنا بها عندك أعلى الدرجات فتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم صل على محمد نبيك اللهم صل على محمد